سالو توس. دائما في إطار سلسلة تحضيرات رمضان 2021 نقدموا الوصفة الثالثة، وهي خبيزات صغار بالطون والفرماج. نقدموهم مع الشوربة فريك ولا لاسوب ولا الحريرة، ولا المهم نديروهم غير صغار باش هكا نستبنوهم. وبدلت لا فورم جديده باسكو حنا في رمضان على بالكم نوليو ناكلو بعينينا. الحاجه المدوره تعجبنا، المكوره تعجبنا، طويله تعجبنا، كيما الخبز. شفتوا كيفاش يشرو فيسال، يشرو مدور، يشرو بالساندويتش. المهم واش لازمنا في هذه الوصفه؟ كاس ماء دافي، شكيوره خميره الخبز تاع 7 غرامات، 7 غرام، مغرفه سكر، كويا دو سكر، 4 زيت نفس الكاس، مغرفه ياغورت ناتور، بياض حبه بيض، ان بلون دوف بلوتو، ان بلون دوف، ونخلطو لو تو، نخلطو كلش. نزيدو كاس سميد رقيق، ان فيغ دو سيمول فين، اي اون ميلونج لو تو، نخلطو كلش. قلتلكم بدلت لا فورم اكسبري، دونك ناجوت لا فارين غير بالعقل، ورانا نحركو ميم طون شغل اون طرافاي لا بات، هكذا بتحال هكا اون طرافاي لا بات، وناجوتو لا فارين غير بالعقل، نزيدو غير بالعقل. قلتلكم درت لا فورم هذه باسكو على بالكم في رمضان شفتو شحال نتشهاو، نقولو نشوفو يعجبوني غير في الخبز، تلقاه شرا فيسال، شرا المدور بالساندويتش، شرا الطويل، شرا هذيك، شرا خبز ماونيز. شفتو كيفاش نتشهاو الخبز، نتشهاو لي فورم ماشي ميم با. دونك من داك نبدلو، من داك نديرو لي سوفلي بلا فورم هذيك اوردينير تاعهم، ولا نديرو هكذا، ولا نديروهم دي سا ديبون كل مره كيفاش نديروهم هكا باش ننوعو شويه ونبدلو اون شونج ان بو. فوالا دونك هكذا نبقاو نخدمو في لاباط غير بالفوي، ومن بعد كي تتلم نخدموها شويه بيدنا واحد 5 مينوت اون تو بور تو. قلتلكم 10 مينوت بالفوي، 10 مينوت باليد هكذايا، 5 دقايق بليتو، 5 مينوت اون تو 10 مينوت. فوالا اون طابي واحد 5 مينوت هكذا، تبقى هاد لا كونسيستونس. شوفوا كيفاش تلاصق، تجي هكا تلاصق، نغطوها ونخلوها تخمر. ونحطو هذاك لو جون دوف اللي حطيناه كوتي، نزيدو شويه حليب وقريصه ملح ونمجدوه، نحطوه كوتي. الخبز تاعنا ها وليت العجينه تاعنا خمرت، دونك نديرو شويه بو فارين سو لو بلون طرافاي، نديرو شويه فارين على سطح العامل ونحطوها. تشوفوا كيفاش راهي يعني جاريه شويه ماشي يابسه. نديرو حربوش، نديرو ان بودان ونقطعو هكا دي بتي مورسو، دي بتيت باغ. درت فيهم 45 50 غرام با بلوس. باسكو من بعد يزيدو يتنفخو، دونك هكذا ديرو فيهم 45 جوسكا 50 غرام. هادو سي يعني سي شغل دي بوشي هكذا بصح بنان فريمون. و كيفاش نقول لكم يفو لي ديغوستي، فون فا با مونجي 10 تاكل 3 4 سي بوكو، سورتو الا كانت شوربه فريك ولا ثقيله، دونك يفو ميو زوج يكفو، ولا فو با ترو ابوزي، فو با واحد يمشي غير بالعقل ويروح بالعقل، يعمرش كرشو غير بالعجاجن. دونك حبيبه زوج كيما هادوك، هادو درتهم مع السوب دو كاروت كيما راكم تشوفوا. شوفوا واش لا فورما اللي ندير فيها مدوره، تحلوهم مدورين، تحطوا لهم دو بريفيرونس وحده فرماج بورسيون، شويه طون، ديروا وحده خير من نص باش تستبنوهم خير. كوم لا سوب ما فيهاش لا فيوندي تو سا، دونك ديروا حبيبه فرماج وحده فرماج بورسيون. فوالا دونك قلتلكم واش راح نقول لكم، دونك يفو شونجي من داك ديروا سوب دو ليغوم، فو با بانيكي ولا دايما شوربه فريك، دايما حريره، دايما نو. من داك سوب سامبل سون فيوند سون ريان دو تو كيما اللي درتها اليوم، جات مانيفيك. كانوا عندي حبيبات زروديه في الدار، زدت لهم نص حبه طرشي، نص حبه طوماطيش، حبيبه بصل، شويه توم، وانا فريتها
بون جافي با بوم دو تير زيدوا لها حبيبه بطاطا، نتوما درتو لاصوب تاعكم ياكلوها ويستبنوها ويعاودوا. فوالا كيما راكم تشوفوا لا فورم سهله مهله، درت معاكم شحال من حبه باش تعرفوا كيفاش. راهو ساهلين. شوفي تحليها مدوره، تحلوهاش بزاف رقيقه. هكذا قلت لكم ديروا وحده فرماج بورسيون، ولا ديروا فرماج وطون، ولا ديروا واش حبيتو، بوفي لي فارسير باش حبيتو، ولا بالدجاج ولا فيونداشي ولا بالبطاطا ولا جو سي با، كل واحد ومقدورو، كل واحد واش يساعدو. ليسونسيال لا فورم هذه هي. بدلنا شويه، شوفوا يجوا شابين، يجوا واقفين ما يهبطوا ما والو، هكذايا. شوفوا شحال شابين. هكذا. هنا شوفوا درت حبه، هاد لي لا ديرنيير هاد لي حبيبه درتها، شوفوا كيفاش جات. وتاع اللي كديري حبه تحسي بالفرماج خير من النص. فوالا هكذا توقفيها وتحكميها مليح وما يخرج ما والو، يعني لا فاس ما تخرجش، تحكميها مليح. فوالا هكذا حتى نكملوهم. درنا لهم خرجوا لي الله يبارك واحد 16 ولا بلوس. دونك كاسكو جالي دير اون فا نزيد لهم هذاك البيض وندير لهم شويه ججلان غان دو سيزام. اون فا دي جوني دو جون دوف لي غان سيزام نحطوهم ا 200 دوغري دون ان فور بريشوفي، تسخنوهم قبل واحد 20 مينوت من قبل، تسخنوهم مليح وتحطوهم. انا عندي فور فونتيلي، تحطوهم كي يطلعوا وتحمروا زيدوا شعلوا لهم من الفوق. هنايا عندي لاصوب دو كاروت، عندي لي زروديه بزياده، وديري نص حبه بطاطا، حبه بطاطا انا ما عنديش، نص حبه طرشي، نص حبه طماطيش ولا حبيبه، تو ديبون لا كونتيتي. انا هذه خرجت لي 4 باغ، نتوما ديروا حبه طماطيش، حبيبه طرشي، حبيبه بصل كبيره، حبه بطاطا كبيره، وبوكو دو كاروت. فوالا دو سيل، ملح، شويه زيت، un cube de bouillon de poulet، de مرق دجاج، شويه فلفل كحل، بوفر نوار، شويه كركمه، ما تكثرش بزاف لي زيبيس باش تسبنيها، والما بارد، كلش بارد في بارد، حطيها طيب. فوالا هايلك. وقت تحبي دوبلي لا كونتيتي. وشنو لا هي سون سوب دو كاروت، لا كاروت تجي غالبه على لي زوطر ليغوم. ما تخلطي، ما ديرلهاش حوايج بزاف، خلي لا كاروت، زيد حبه بطاطا، ثوم، بصل، طوماطيش، نص حبه طرشي، سا سوفي. دونك كي طيب رحيها مليح، ميكسيها ودير لها مورسو دو بور، مورف طرف زبده، وزوج مغارف كريم فريش، ولا ما كاش ديري ياغورت ناتور. فوالا تجي بنينه، ومام الولاد ياكلوها باسكو ما يعرفوش وشنو كاسكيا دودون. وهاي لي كلاس سوب تاعنا فولوتي دو كاروت واجده، سوب دو كاروت ولا سموها كما حبيتو. و لي بيتي بان تاعنا طون فرomage واجدين، جاو مانيفيك، جاو روعه. ولا سوب جات بنينه تاني، شويه معدنوس من الفوق، وشهيه طيبه، وشهيتكم في الجنه. وش نقول لكم، ما شاء الله ربي يوفقني في تقديم كل ما هو يعني توسكي بو اي بون. فوالا. وفي الاخير نقول لكم هي طيبه، بون ديغستاسيون. اي جو بريزونت مون امي جيجي اللي راح يكمل معايا كامل الوصفات ويرافقني في رمضان. On vous fait un gros bisou.